بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن الهيرنج تيست. طب يعني ايه هيرنج تيست؟ قلنا provide evaluation of sensitivity of a person's sense of hearing and it's most often performed by audiologist. قلنا يا جماعه ان احنا اختبار السمع ده بنعمله نشوف مدى حساسيه الاذن للسمع. مين اللي بيعمله؟ زي ما قلنا audiologist using audiometer when hearing tests are required، بيكون مطلوب. تمام؟ طيب الحالات ايه اللي احنا بنعملها هيرنج تيست؟ قال لك اول حاجه السكريننج للبيبيز اند يونج شيلدرن فور هيرنج بروبلم، عندهم مشاكل الاطفال دول ممكن انترفير ويز، ممكن تتعارض بكره وبعده مع الابيليتي تو ليرن او سبيك او اندرستاند. تمام؟ برضو بنعمل سكريننج للشيلدرن اند تينز فور هيرنج لوس، يكون فقد في السمع. تمام؟ وخلوا بالكم يا جماعه ان الهيرنج شود بي شيكد باي دكتور ات في الاتش ويل شايلد فيزيت، مع كل زياره بنودي الطفل للطبيب بيعمل له الهيرنج تيست. تمام؟ از ابارت اوف روتين، طب زي ما قلنا ده حاجه روتينيه بتعمل الفيزيكال اكزامينيشن. تمام؟ طيب تو ايفالويت البوسيبل هيرنج لوس ان اني واحد طبعا عنده دايما بيرزيستنت هيرنج بروبلم في وان اور بوث اير. تمام؟ او عنده ديفيكالت ان هو اندرستاند الورد، مش قادر يفهم الكلام، يبقى ده واجب برضه ان احنا نعمل له هيرنج تيست. تو سكرين فور هيرنج بروبلم للاولدر ادلت، الناس الكبار السن برضه بيكون عندهم مشكله في السمع. تو سكريننج الهيرنج لوس ان بيبل هو ار ريبيتد اكسبوزد تو، هنا لاود نويز، طبعا الناس اللي شغاله في المصانع اللي بيكون فيها صوت عالي برضه عرضه دول ان هم يبقى عندهم مشكله في السمع. تمام؟ لو هو ما بيستخدمش البروكوشن المطلوب. طيب ايه هي ترى الميثودز بتاعتنا اللي ممكن نستخدمها عشان نعمل هيرنج تيست؟ عندنا 3. اول حاجه الفيزيكال اكزامينيشن، طبعا الايديولوجيست زي ما اتفقنا هو ويل لوك ات، بيبص على الاوتر اير اللي هو البنه، شيكينج فور اني او في لا قدر الله مال فورميشن. والايديولوجيست ويل يوز بيستخدم الاوتوسكوب. الاوتوسكوب ده طبعا فيه لايت وفيه ماجنيفاينج لينس تو اكزامين الاير، بيشوف الاير كانال والاير درام. تمام؟ طيب الاير ده بنبص عليها الاير كانال ليه؟ بنعمل اكزامين فور سنس اوف الاكسسيف ويكس لو كان موجود او فورن اوبجكت. تمام؟ بشوف الاير درام لو كان في لا قدر الله في برفوريتنج او ساينس اوف فلويد اور انفكشن. والايديولوجيست برضه ويل لوك فور اني انديكيت، او لو هو لاقي ان هو مثلا محتاج حاجه تاني فهو بيبدا يعمل ايفالويشن او ريفيرال فور تريتمنت. تمام؟ طيب ايه الميثود الثانيه اللي عندي اللي هو الايديومتريك تيست. الايديومتريك تيست اللي هو الايديوميتر هيرنج تيست از يوجوال ادمنسترد تو بيرسون سيتنج ان ايديو، هنا الساوند بروف بوث ويرنج اللي هو الست هيدفون which is connected to الايديوميتر اللي احنا بنقول عليه مقياس السمع، وبيتعمل في مكان مخصص للسمع. تمام؟ ايه الميثود الثالثه اللي عندي اللي هو ويز بارت سبيش تيست اللي هو مخصص للبروسيجر بتاعنا النهارده، اللي هو ايه اللي احنا بنقول بنهمس. This type of test is very basic تكنيك وممكن نعمله في البيت عشان اكتشف لو في degree of hearing impairment. تمام؟ وبكتشف لو في بروبلم موجوده عند البيبي. تمام؟ البروسيجر بتاعنا ده بنعمله ازاي؟ اول حاجه بنعمل اكسبلين البروسيجر تو كلاينت. هنعمل ايه؟ تمام؟ اسك الكلاينت ان هو تو وش زير هاند، يغسل ايديه. تمام؟ اسك الكلاينت تو اوكلويد وان اير ويز فينجر، بعلمه ازاي يقفل ودنه زي ما قلنا بالشكل ازاي زي ما خدناه في الشرح. تيست الاذر اير باي ستاندنج بيهايند ذا كلاينت ات الديستانس، المسافه بتاعتنا زي ما قلنا من 30 ل 36، يبقى بقف وراه من مسافه من 30 ل 36 سنتيمتر. تمام؟ بعمل ويسبر وورد اور فريز، بقول له كلمه او جمله. واسك الكلاينت تو ريبيت وات ويسبر، بقول له قول لي ايه اللي سمعته. تمام؟ ريبيت فور اذر اير، ريكورد ذا ريزلت ان كومبليت وكونسايز اند اكيوريت مانر، وفي الاخر بعمل ريبورتنج اوف الفايندينج اوف اذر هيلث كير بروفايدر واسك الكلاينت تو ووش زير هاند. تمام؟ شكرا.